بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما سامية. النهاردة جاي لكم أحلى حاجة الناس بتعوزها من أسوان لما تيجي رحلات، اللي هي الملوحة، ملوحة أسوان. دي سمك، هو الملوحة بتتعمل بتاعت أسوان من نوعين من السمك. في حاجة اسمها سمك راية اللي هي دي الشكل ده أهو، أهي رفيع حصى، وهي من هنا بالشكل ده أهي. ده النوع المتوسط منها، في الأكبر وفي الأصغر من كده. هو أحلى حاجة يتعمل النوع الوسط، بيبقى أحلى حاجة. كويس أهو، كله متوسط جايبينه احنا. دول على كيلو جبناهم عشان نعملهم معاكم. في نوع تاني اسمه كلاب، سمك كلاب، يعني بيتعمل ده وبيتعمل ده، بس دي بتبقى أطعم يعني في الملوحة وطعمها حلو، والناس بترغب دي يعني. فاحنا النهارده جايين نعمل لكم دي ونعرفكم ازاي بتتعمل. طبعا غير الفسيخ وغير الحاجات دي، الملوحه طبعا اكله غير الفسيخ خالص واحلى كمان. فاحنا هنعملها في البيت عشان خاطر تبقى طبعا بطريقتنا احنا وعلى مزاجنا، ونشوف الاضافات اللي هنحطها غير تحت السوق يعني. طبعا تفرق طبعا في الطعم. فهنظبطها ونغسلها ونجيب لكم المقادير اللي هنحملها معاكم، وهنرجع نوريكم. وبعد ما غسلناه احنا بنمسكه كده على الحنفيه، نشطفه من كده من الدل فوق والراس تحت عشان يتشطف كده وما يدخلش معاه ميه. لو احنا عملناه كده غسلناه كده هيخش ميه من الخياشيم بتاعته. فاحنا هنعمل بقى بعد ما شطفناه كده؟ هنوقفه على راسه كده كده، هنوقفه على راسه عشان خاطر لو في اي سائل ينزل. هنخليه الكلام ده ياخد قد من 4 ل5 ساعات اهو كده. نوقفه، هنوقفناه كده كله على دماغه كده على راسه اهو، عشان خاطر يصفي لو في اي سائل او اي دم او اي حاجه. بعد ما اتشطف هيقعد كده من 4 ل5 ساعات تحت المروحه، وبعد كده هنشوف هنعمل كده. بعد ما سيبناه 6 ساعات اهو، مفيهوش ميه خالص، نزل كل السائل اللي فيه اهو كده. هنعمل بقى؟ هنحطه كده وهنمسحه تاني برضه، نعيد عليه كده، ونيجي اهو كده برضه ندى ميه اهو بسيطه كده، ونمسح هنا في الخياشيم، ونمسح بالمناديل كده تحت المطبخ اهو كده، وندوس عليها كده عشان لو في اي حاجه تطلع، عشان الميه مش كويسه بقى هتبوظ تخليل الملوحه. نعمل كده كده، وبعد كده هنسيب دي وهنحشي كده شويه، نحشي عندي الورق كده فيها كده من كل ناحيه، عشان تحسب ان يكون في اي سائل اهو. هنعمل الكميه كلها ونرجع. بعد ما مسحناه بالمناديل اهو والخياشيم طلعت كده اهو، وحشيناه بالورق عشان اي حاجه يبقى تمام كده، مفيهوش ولا اي حاجه اهو. طلعنا كل السائل اللي فيه اهو، مفيش حاجه نعمل هنحشيه بقى. هنعمل المكونات بتاعته دي بابريكا، ده كركم، وده شطه، وده ملح، وده ورق لوري، وده زيت، وده زيت اهو. طيب هنعمل بقى؟ هنحط كل الحاجات دي على بعضيها كده. الشطه كل ده على بعضيه، وهنلخبط كده كل الدنيا دي مع بعض، وهنحط زيت عشان ما ينزلش ما يكون جاف كله، هينزل من على من على السمكه يعني كده، يمسك مع بعضيه. ازاي يخليه يمسك مع بعضيه
البابريكا دي مادة حافظة هي والكركم مع الملح والشطة. بس هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنمسك السمكة كده، نمسك شوية كده من الخلطة بتاعتنا ونحشي الخيشوم بتاع السمكة خالص كده، نكبسه خالص، نكبسه كده من الناحيتين. الناحية كمان التانية برضو هنعمل نفس الحكاية اهو لغاية ايه نتكبس خالص. كبسنا كده هنعمل ايه؟ هنحط شوية هنا كده تحت السمكة، نحط السمكة كده ايه عليه، هو هنا كده اول البتاع شوية كده، نحط عليه السمكة كده، ونحط كمان شوية ايه على السمكة برضه كده. ده عشان ده لما قلنا نحط الزيت عشان كده ما ينزلش من ايه من السمكة. هنعمل كده. ده كيس احنا فتحناه، كيس عادي، كيس الثلاجة العادي احنا بنستخدمه يعني. ده فتحناه اهو، وهنطلع منه الهواء اهو كده كده كده. وهنعمل كده بالايه كده. هنمسكها من اول الراس كده اهي، من اول الراس هنطلع الهواء خالص ما يدخلش فيها هواء نهائي كده. نعمل كده سمكة، هنلف عليها السلوتين لغاية كده اهو كده اهي، مفيش ولا منفذ للهواء خالص كده. نبص كده كده، هنيجي هنا عند الراس برضو تاني أكد عشان ايه تمسك فيها تمام. كده تمام خالص مفيش اي حاجة. طيب احنا هنعمل ده كده، هنرص كده كل واحدة وهنيجي نرجع لحضراتكم تاني. دي كده الكمية اللي معانا عملناها اهو كله خلصناها. دي دول يعني احنا ايه عملنا ايه سمكتين، واحدة راسها من هنا والتانية ديلها من هنا بالعكس عكس، ولفناهم ايه اتنين مع بعض اهو، عشان ايه لفيناهم بالسلوتيب اهو، يا ورق ستريتش يا بالسلوتيب اهي ناشفة خالص اهي مفيهاش ولا اي هوا. جبنا كيس كبير اهو صحي ده، هنحط فيه كل الايه الملوحة اللي احنا عملناها كده. احنا كده اهو لميناها كلها في الكيس ده. برضه ده هنطلع برضه نفس الحكاية منه الهواء، مش عايزين اي هواء فيها. هنعمل دي كده الهواء كله طلعناه اهو، وهنرجع نلف تاني عليها كده اهو تاني كده عليها. عشان كده احنا جبنا كيس كبير اهو كده كده خالص اهو. احنا كده لميناه خالص اهو، طلعنا منه الهواء، لفيناه ايه برضه بالسلوتيب
مفيهوش اي هوا. خلاص كده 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 خلاص. هنحط برضو الكيس الثاني اهو، الكيس الثاني بس ايه طيب برضو مفيهوش هوا اهو. هو كده اتحكم يعني، هو خلاص اصلا مش هيخش له اي حاجه. انا كده برضو ده هنظبطه كده اهو، طلعين منه برضو الهوا. تمام. هنجيب علبه زي كده ونحطه فيها اهو كده او كده زي بعض يعني، بحيث ان ايه يبقى مضبوط فيها كده اهو كده كده فيها. وهنعمل ايه بقى؟ هنحط عليه تجيله، هنحط عليه التجيله دي كده اهو كده، الهون ده اهو كده، ونسيبه لغايه 3 ايام ولا حاجه كده، ونقلبه بعد كده. نشيل التجيله كل 3 ايام ونقلبه على الناحيه الثانيه. بعد كده هيقعد كام الكلام ده؟ هيقعد 11 يوم او 12 يوم بالكثير، ده في الشتاء. انما لو كان في الصيف هيبقى 10 ايام. وهنفتحها هنلاقيها ان شاء الله زي الفل. ولما هنفتحها هنوريها لحضراتكم ان شاء الله. احنا بعد 10 ايام اهو هنفتحه، هنشوفه ايه حصل فيه اهو. بص الكاس الاولانيه دي كلها كذا كيس احنا عاملين فيه اهو كده. هنطلع ده كده اهو استوى اهو، شايفينه اهو استوى. عشان هو طبعا متوسط، فهو لو اكبر من كده كنا هنخليه 12 يوم. احنا دلوقتي بننضفه اهو، شلنا الحاجه اللي حطيناها، الملح والبابريكا والكركم وكده. وهو ايه بننضفه، هنقصه، نقص الحاجه اللي فيه وننضفه من جوه من بطنه، ونشيل كل القشر وكل الزعانف والحاجه بتاعته اهو كده قدام حضراتكم اهي. هو ايه المده دي كده معقوله، لو ساب اكتر من كده هيدوب خالص ومش هيبقى خالص دايب، مش هيبقى ما يتمسكش ولا حاجه اهو. هو من جوه زي الفل ونضيف واحمر ومستوي تمام وكويس خالص كده. هنطلع بقى الراس والسلسله بتاعت الظهر اهو، طلعناه كله بننضفه خالص كده ايه ما يبقاش فيه اهو كده. عادي زي الفل ومستوي وحلو واحمر من جوه اهو. عشان الحجم المتوسط ده بيبقى حلو خالص، لكن لو كان اقل من كده كمان كان يتهري يعني. كده احنا بعد ما نضفناه خلاص اهو زي الفل، عملناه اهو خالص، ما فيهوش اي حاجه من ورا ومن قدام، وتمام زي الفضه من ورا. وهو كمان ولحمته اهي مستويه خالص اهو. لو بصينا كده زي كريمي اهو، كريمي. بصوا ازاي اهو كريمي بيجي خلاص. طبعا في ده الاكل طبعا حسب الاذواق، كل واحد بذوقه. في ناس بتحب تاكله مثلا كده زيت وليمون وطحينه وكده بالصوره دي بتاعته، وفي ناس بتسخن الزيت وبتحطه فيه شويه كده وبعد كده بتشيله وبتحط عليه الطحينه وكده وكده. كل واحد طبعا على حسب هو ايه ما بيستطعم. وفي ناس برضو بتفرمه وبتحط له برضو حاجات وكده وبتحطه، كل واحد على حسب يعني مزاجه. والاكل ده طبعا اذواق ومزاج. والله احنا قدمناها لكم اهو من اول ما عملناه بكل بكل تفاصيله. اللي يعجبه يعمله بالهنا والشفا. واذا كان عجبكم بقى اكتبوا لنا ايه تعليقاتكم عليه ورايكم، ولا اي استفسار احنا ايه مستعدين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.